السلام عليكم. ما مستحسين زبيها ما بيه أبد ناوتيا شو اسمه صوت الدنيا أصبر عم أخوات سيفي وإذا مرضت فهو يشفيني وإذا مرضت فهو يشفيني وننزل من القرآن ما هو الشفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين. لكن فرش كبار جمال بي لا إله إلا الله محمد رسول الله أكبر. ماسكا أوج بنا لو بنا كذا بعد ما تصل جمال وصل هذا جمال سوا أسمع زي القرآن لا إله إلا الله ما شاء الله ما شاء الله يا محمد صلاتك جدا لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله كما تصلت الناس يا رب